اتصور انا شغلتي يمه، شغلتي يم ابوها، يم ابوها، ابوها يعطيها. لا، مو ابوها يعطيها، اطلبها من الله. اذا الله راد لو ابو ابوها يجي تصير. ماكو، افتقر الى الله، انت افتقر الى الله، انقطع الى الله، اعتنق الفقر، يعني عيش ويا الله عيشة المنكسر بين يديه، عيشة المنقطع إليه. وهذا الفقير شو يسوي؟ يتسول. الآن ذول اللي يتسولون بالشارع شو يسوون؟ يظهرون الضعف ويبدون الطلب. هذا ترى هذا المتسول بدرس عظيم. اللي جد شو يسوي؟ يظهر نفسه ضعيف ويطلب، ويلا سوي ذني، صير مجدب باب الله. هاي لو الإنسان يتسول بين يدي الله، الله يعطيه، الله يعطيه. ما معقولة الله يخلق واحد يعطي وهو ما يعطي.